سليمة سواكري. اهلا بك. اهلا بك، اهلا بك، واش راكي اختي؟ نعيم، واش راك خويا؟ راني ميت بالسعادة اختي. الله يبارك، انت دائما على كل حال منورنا. الله يسلمك، الله يسلمك. l'émission تاعك هذه qui est extraordinaire. الله يسلمك. بزاف بزاف الناس، وربي يجازيكم خير ان شاء الله. شوفي واش راح نقول لك، كيما يقولوا انا عجبني بزاف وراح يزيد يعجبك انت. راني في تلمسان، راني ندير في واحد الحصة ويجيني واحد الانسان يقول لي انا من محبين الحصة تاعك، نمتك انت وسليمه سواكري في الحج في ليلة 27. الله يبارك، ما شاء الله. لحمي تشوك، لحمي تشوك. شوف، ربي ان شاء الله دائما يخلينا هكا نتعاونوا مع بعضنا، نحبوا بعضنا ونتواصلوا مع بعضنا. ان شاء الله. الناس تذكرنا هكا بالخير. هام ذكر. هذه هي la vraie، هذه هي. هذه هي القناعه. السيد ما نعرفه ما يعرفني، جاني قال لي نمتك انت وسليمه سواكري وفضيلة مختاري. مختاري، قال لي نمتكم في الحج في ليلة 27. قلت له ان شاء الله نروحوا نديروا حجه ولا عمره. شوف، قل له بارك الله فيه، وان شاء الله يعني تكون عندنا الفرصة باش نتلاقاو به ويكثرنا من الدعاء. ان شاء الله، ان شاء الله سليمه، ان شاء الله ربي يقدرنا. ميرسي اختي، عايشك. bien sûr، bien sûr، نعيطوا لك اختي. الله يسترك. ان شاء الله. بارك الله، صح. بارك الله.